كفايه كفايه بقى. انا عملت لك ايه عشان تعمل فيا ده كله؟ انا مش مع حد ضد حد، انا لوحدي. انا حتى انت لسه مش فاهم في ايه. طب طب فهمني الاول، انت عايز مني ايه؟ طب انت مين؟ ظابط ولا انسان عادي؟ مصري ولا اجنبي؟ مسلم ولا مسيحي ولا يهودي؟ انت تضربني ليه؟ هو انا غلطت فيك؟ طب انا اسف، اسف على الغلط اللي انا مش عارفه. انت ما بتتكلمش ليه؟ طب انت عارف انت بتضربني ليه؟ ولا انت بتضرب من غير ما تعرف؟ اصل انت بتضرب واحد برضه ما يعرفش هو بيتضرب ليه. كفايه كفايه بقى، كفايه.